السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الإخوان ديال برايت كودينغ وأصدقاء عائلة برايت كودينغ أجمعين. معكم سفيان البراع، واليوم إن شاء الله غادي نشرحو كيفاش تانستاليو الويندوز تيرمينال ونديرو ليه الباور لاين ونانستاليو حتى الجيت ونلينكيوهم مع بعضياتهم. يلا على بركة الله نبداو. اول حاجه خصنا نديروها هو اننا نمشيو لهاد اللي غنخلي لكم في الديسكريبشن ديال مايكروسوفت دوكيمنت ديال تيرمينال ويندوز تيرمينال باش يسهل علينا عمليه الانستالاسيون ونلقاو فيه لي كوموند ديالنا ببساطه. غادي ندخلو اول حاجه مايكروسوفت ستور وغادي نقلب في المايكروسوفت ستور. اولا ملي غتحل المايكروسوفت ستور الا كنتي اول مره كتحلو يطلب منك كونت في مايكروسوفت. كريي كونت غتقدر تكريه بالمجان، ما غاديش نشرح انا هاد المساله. الو اول حاجه كتدخل كتكليكي على سيرش وغادي تكتب ويندوز تيرمينال. غادي نلاحظوا بلي كيطلعوا لنا جوج ديال لي زوبسيون، ويندوز تيرمينال ويندوز تيرمينال بريفيو. ويندوز تيرمينال هو اللي بغينا، ويندوز تيرمينال بريفيو هو الفيرسيون بيتا اللي كيكون فيها دي نوفيتي ولكن تكون ماشي ستابل باقا ديال التيست. ويندوز تيرمينال هو ستابل هو اللي بغينا. غنكليكي عليه غيدينا الباج وغادي نلقى انستول. طبعا على حسب اللغه اللي عندك، بالعربيه ولا بالفرنسيه ولا بالانجليزيه او اي لغه انت مانستالي بها الويندوز ديالك. الو انا غندير انستول، هو راه مجاني ما كتخلص عليه والو، ونتسنى يتانستال. بعد ما كيتانستالا نقدر نجي وندير ليه لانش، اولا نقدر نجي للويندوز ديالي نمشي للسيرش ونكتب هنايا مثلا تيرمينال، غيطلع ليا وندير ليه كليك ضغط ونقول ليه بين تو ستارت باش يبقى عندي ديما في الديماراج ديالي في ديماغي. اوكي الو غندير ليه لانش هنايا. ست هادي مكانش محتاجينها. غيتحل عندي بهذا الشكل. ويندوز تيرمينال كيبان في البدايه على انه بحال الكوماند برومبت، ولكن ماشي بحال ويندوز تيرمينال عنده مميزات اكثر واقوى. من بيناتهم انه كيقدر يديماري اكثر من طاب واحد، وكل طاب يقدر يكون فيها شيل مختلف، مثلا باور شيل، كوماند برومبت، ازور او لا اي واحد اخر تنستالي انت. مثلا نقدر كما نشوفوا هنا نانستالي الجيت باش، وتقدر دير فيه حتى WSL ويندوز ساب سيستم لينكس، وتانستالي الباش او الزاش او لا الفاش، اي تيرمينال ديال اللي كيخدم في لينكس تانستالي عن طريق WSL اللي ان شاء الله غادي نشرحها لكم في فيديو اخر. في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش دابا نقدروا نديروا هاد الباور لاين اللي هو كيعطينا امكانيه اننا نعرفوا كنعرفوا البرانش اللي فيه حنايا في هذا الفولدر شنو سميتو، واش خصنا نبوشيه، واش اخر فيرسيون عندنا ولا لا، واش كاين شي حاجه نبوليوها، كلشي عن طريق التيرمينال. الوغ اول خطوه خصنا هو اننا غنسكروليو هنا وغنمشيو غنلقاو الفونت اللي محتاجينه. غنتيشارجيو الفونت اللي محتاجينه اللي هو كاسكيديا مونو وكاسكيديا كود، وبجوجهم خصهم يكونوا PL يعني prompt line font. الوغ غنكليكي هنا على كود GitHub release page او لا كاسكيديا كود GitHub release page، غيديني لهاد الباج. غنرجع للباج الاخرى نخليها عندي حيت غنحتاجوها. هاد الباج غنجي وغنكليكي على هاد اللي هنا، غنسكرولي لتحت غير واحد شويه وغنلقى هنا واحد الوين زيب، غنكليكي عليه ويطلع ليا داونلود ديالي، داونلود مانجر ديالي على حسب نتا شنو مانستاليو باش كتيشارجي سواء البراوزر او لا بشي مانجر بحال هذا ديال. الو انا غندير لي كنسل حيت ديجا تيليشارجيتو، وغادي نحلو هنا هو كاسكيديا. غادي ندخلو غنلقاو ثلاثه ديال لي فولدر وسمينا هاد الزيب اللي عندي بالغرض هو هاد TTF. غندخل ليه غنلقى فيه مجموعه ديال لي فونت اللي عندي بهم الغرض هو مونو PL وكود PL، كاسكيديا كود PL، كاسكيديا مونو PL. ما بغيتش الايطاليك، انا ما كنحبدهمش في الخدمه كيبانوا ليا
كيشوشوا شويه على البصر. غنشد هادو بجوج غنجرهم للبيرو، غنسد هاد الزيب مكنتش محتاجو، غنسيليكسيون بجوج ونديرهم كليك دروا نقولهم انستول فور اول يوزر. انا ديجا مانستاليهم، يقول لي راه ديجا مانستاليهم، واش بغيتي تعاود اوفررايديهم ندير ليه يس. انت بالنسبه لك غيطلع لك ديريكت الانستالاسيون وغيبدا انستالي. اوكي دابا ساهله الانستالاسيون، وغادي نجرهم نحيدهم من هنا عندي البيرو ديالي باش ميبقاش عندي الروينه. غادي نرجع نشوف التيرمينال ديالي نديماريه، ديجا هو ديجا ديماري. غنلاحظوا بلي مكاين حتى شي تغيير، غادي نرجعو من بعد ونشوف فاش كنحتاجو هادوك لي فون. نرجعو للباج ديالنا هادي صافي مكانش محتاجينها، ونجيو هنا. اول حاجه خصنا نديرو دابا هو اننا نانستاليو هاد جوج ادونز اولا هاد جوج موديلز ديال الباور شيل. الموديل الاول هو الباش جيت، باش تيري جيت. نديرو كوبي هاد اللاين، كنترول سي كامل هاد كوموند، ونجي التيرمينال ديالي ندير كنترول في ونانستالي. نتسنى واحد شويه غيبدا انستالي. غيسولني غيقول لي واش بغيتي تانستالي هاد الموديل متاكد منه ولا لا، يس اور نو. انا متاكد منه لانه من الباور شيل جالوري اللي هو ديال مايكروسوفت. الوغ غندير ليه ايغريك اللي هي يس، وغندير اونطري. غنستنى واحد شويه انستالي. دابا بشكل تانستالي ندير نفس الطريقه للكوموند الثاني، كنترول سي كنترول في اونطري. نتسنى غيقول لي واش بغيتي تانستاليه، غنقول ليه ايغريك يس اونطري. نتسنى حتى هو ينستالي اولا يتيليشارجي عادي انستاليه. اوكي بهذا الشكل سالينا. دابا حنا انستالينا لي ادونز اللي محتاجينهم، ولكن دابا حنا خصنا نانستاليو واحد الادون اخر اولا موديل اخر اللي كيسمح لينا اننا نكريو واحد السكريبت اللي يبقى ديماري ديما مع الباش ديالنا اولا مع الباور شيل ديالنا. الوغ غادي نديرو هاد اللين ها هو، غناخدو من هنا كنترول سي، ونرجعو عاوتاني التيرمينال ديالنا كنترول في كالعاده، نديرو اونطري. غادي هاد المره ما يسوليش، غيبدا انستالي ديريكت. اوكي انستالا. دابا خصنا نكونفيغيريو هادشي اللي درناه لان ديجا انستاليناهم ولكن باقي ما كونفيغيريناهمش. باش نكونفيغيريوهم خصنا نديرو نوتباد $بروفايل. اوكي ندير نوت باد اسباس $بروفايل اونطري. غيطلع لنا النوت باد، غيقول لنا واحد الميساج واش بغيتي تكريي هاد الفيشي. راه ما كاينش واش بغيتي تكريي الفيشي. الاسم ديالو هو microsoft.powershell-profile.ps1. الوغ انا غندير يس. خاصك دير يس اوبليجي. الا طلع لك بلا ما يطلع لك برومب وكانت فيه شي كتبه راه ديجا عندك اكزيستي. الا ما كانتش فيه حتى شي كتبه راه يطلع لك يس وتقول ليه يس باش كري اوتوماتيكمون. كيكري عندنا هاد النوت باد. غادي نشد هاد التكست ها هو اللي هو هاد السكريبت ديالنا، وغادي ندير كنترول سي ونمشي للنوت باد ديالي ندير كنترول. هاد السكريبت كي امبورطي الموديل باش اولا الموديل باش تيري كيت والموديل او ماي باش، وكي سيتابي اولا كي انستالي تيم ديال او ماي باش اللي هو التيم سميتو بارادوكس. هذا هو التيم اللي كنخدم به. الوغ غادي ندير كنترول اس ونسد هادشي ونمشي لهاد التيرمينال ديالي. دابا بعد ما كونفيغيريت البروفايل ديالي خصني يا اما نسد التيرمينال يا اما نحل واحد طاب جديده في التيرمينال باش نشوف الافي ديالو. بطبيعه الحال الا حليتو دابا غنلقى واحد الايرور. الوغ اجي نشوفو هاد الايرور. الوغ طايح هاد الايرور هنا بالاحمر، ما نتخلعوش. هاد الايرور بسيط. هو المساله ديالته هو انه ما عنديش البيرميشنز باش نديماري سكريبت. اجي نشوفو كيفاش نحلو. غادي نسدو هاد الباور شيل كليا
او لا تيرمينال ويندوز تيرمينال، وغادي نمشي عاوتاني ونديماريه كوم ادمينستراتور run as administrator. غادي يطلع لنا نفس الايرور. هاد المره غادي نديرو هنا set تيري اكس وندير تاب باش يدير ليا التيرمينال ديالي الاوتو كومبليت بهذا الشكل. نديرو اسباس وغادي ندير ار وندير عاوتاني تاب وغادي نختار ريموت ساين. هنا عندي جوج ديال الحالات كما كتشوف في الدوكيومونطاسيون كيقول لك عندك جوج ديال الحالات، اما دير ريموت ساين اما دير اون ريستريكتد. وانا ما كنصحكمش ديروا اون ريستريكتد حيت فيها خطر انه ممكن ديماري شي سكريبت اللي ماليشيز اللي يقدر ياثر لك على البيسي ديالك، ولكن ريموت ساين كتخليك تتحكم في السكريبت اللي بغيتي ديماري. في هذه الحاله انا غندير ريموت ساين وندير اونطري بهذا الشكل تحيد. غادي نسد التيرمينال او الويندوز تيرمينال ونعاود نحلو مره اخرى ونشوفوا شنو هاد. لاحظوا هاد المره بديت التيرمينال ديمارا وما عنديش الايرور الاحمر، عندي وورنينغ بالصفر كتقول لي جيت ما انستاليش. فعلا جيت ما انستاليش. غادي نانستالي ونشوف كيفاش نلينكيو. الو دابا عندي واحد المشكله اخرى، هو ان هاد الجليفس ما كيبانوش مزيان، لان هنا عندي كتابه كتبان وهاد الابيض، ولكن هنا كاين واحد المربعات هادو هنا كيبان لك بانه كان خطا في الجليفس. شنو الحل؟ واجي باش يبان لينا بشكل كثر نديرو واحد سي دي دين دو بوين سلاش ديف اونطري. وي في الاو حاط الفولدر انا في الاو كنقلب عليه دو بوين تيري ديف اونطري بهذا الشكل. كنلاحظوا بلي فعلا عندنا هاد الايرور باقي كيبان لنا هاد المربعات. انا درت كواي باش يبان لنا هاد الشكل اكبر. اجي نحلو هاد المشكله. كتكليكي على هاد الفلاش هذا كطلع هنا، كتكليكي على هاد الفلاش كتختار سيتينغ. هنايا كيبان لي السيتينغ ديال ويندوز تيرمينال. حنا بغينا بالضبط لي بروفايل ديال باور شيل. غنكليكي عليه غنمشي لابيرنس وغنختار هنايا كاينه كنلاحظوا مختارين كاسكيديا مونو. غنكليكي عليه وغنختار يا اما كاسكيديا مونو بي ال يا اما كاسكيديا كود بي ال. انا كنفضل كاسكيديا كود بي ال. كليكي عليه وغادي نزيد هنا واحد التعديلات. غندير هنا مثلا هادي فونت الحجم ديالو 14 باش يبان حسن. وغادي ناكتيفي لاكريليك باش يبان لينا شويه الشفافيه، ولكن غنخليها غامقه. غندير لها 70 وغندير سيف. نسد هاد السيتينغ. شوفوا دابا فعلا كيبان لينا التيرمينال ديالي بواحد الشكل مختلف. اجي ندير واحد كلير باش ندوزو ليطاب الثانيه اللي هي انستاليو الباش. كما كنلاحظوا دابا كيبان لينا الفولدر اللي انا فيه، البارتيشن اللي انا فيه، ولكن ما كيبانش ليا واش فيه جيت ولا لا، رغم ان هذا الفولدر فيه جيت ما كيبانش ليا واش فيه جيت ولا لا. دابا انا غندير واحد سي دي وندير بي جيمز اوتوماتيكمون دخلني الفيشي ديالي او الفولدر ديالي. انا متاكد بان هذا الفولدر فيه جيت ولكن ما كيبانش. علاش؟ لانني ما انستاليش جيت، ما كيبانش لي البرانش ديالي. الحل هو انني انستالي جيت. كيفاش نقدر نانستالي جيت و جيت باش؟ ببساطه غنمشي لجوجل وغادي نطابي هنا جيت، دير اونطري وغادي ندخل السيت الاول اللي هو git سلاش scm. اوكي وغادي نمشي لداونلود وغادي نختار الفيرسيون ديال ويندوز. كليكي ويندوز يجي هنا غيطلع يقول لي تيشارجي. انا ديجا متيشارجيه. الوغ غادي نديماريه غير من هنا ونانستالي. طيب خلينا انستالاسيون بسيط. نيكست نبدل والو هنايا ما عدا هاد جوج علامات تحتانيين. غندير ليه تشيك ديلي فور جيت فور ويندوز ابديت، يعني قلب لي على الميزاجور كل نهار واش كاين شي ميزاجور هادي مزيانه. وهادي هاد لوبسيون اد جيت باش بروفايل تو ويندوز تيرمينال شي اجوت ليا جيت باش الويندوز تيرمينال اوتوماتيك. غنديرو نيكست. هنايا غيقول لي السميات ديال كلشي نخليه كيما هو. هنا كيسولني تقول لي شنو هو الايديتور ديفولت ديالك. نورمالمون انا ملي كنكون مانستالي في اس كود كنقول الفي اس كود، ولكن دابا حيت انا ما انستاليش الفي اس كود غادي نخليه حتى من بعد نبدلها.
ونكمل هادشي next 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 next. ما تحتاج تبدل حتى شي حاجه الا كان عندك انت طبيعه الحال شي اختيارات اللي كتبغي تانستاليهم ديالك تبدلهم. بالنسبه لي انا كنمشي عادي بالديفولت ديال الجيت والجيت باش. نتسنى غير دي انستالي. غادي نسد انا هذا التيرمينال بما هو انستالي. كما كنلاحظوا بانه تانستالا بهذا الشكل. نقدروا نديروا ليه لانش جيت باش. غنتسنى فعلا جيت باش كيديماري عندي. هنايا هادي ريليز نود نحيدها. اجي نديماريو دابا التيرمينال ديالنا ونشوفوا كيفاش كيبان لنا. كنلاحظوا بان الجيت والجيت باش والجيت سي ام دي تانستالاو عندنا. حنا ما عندناش غرض بهادو. كنكليكيو على التيرمينال ونشوفوا شنو كيطلع. فعلا كيطلع لنا التيرمينال ديالنا بشكل صحيح دابا بلا ديك الوارنينغ ديال جيت. وباللي عندنا هاد التيرمينال ديالنا غيقرا لنا دابا لي بات. كيفاش نقدروا نقراو لي بات؟ انا غادي ندير نمشي لواحد الفولدر اللي عارف بلي فيه جيت وفيه واحد البرانش. غندير اونطري. غنلاحظوا بلي فعلا كيبان بانه كاين هاد البرانش اللي هو الماستر. اجي نشوفوا واش تانستال عندنا الجيت باش ولا لا. كليكيو على هاد الفلاش الفوق غنلقاو بانه من بين لي شيلز ديالنا كاين الجيت باش. الا كليكيت عليه كيديماري الجيت باش وسط من الويندوز تيرمينال. وبهذا الشكل كنكون عندي افضل اختيارات كامل. نقدر ندير جيت باش هو الديفولت ديالي. الا مشيت هنا ودرت سيتينغ واختاريت هنا عوض باور شيل نختار جيت باش وندير سيف. بهذا الشكل كيولي عندي جيت باش هو الديفولت ديالي. ومن الحوايج الزوينين هو انني الا كنت مثلا ساد هادشي وندخل لشي دوسيي مثلا ديف. هاد الدوسيي مثلا بغيت نديماري فيه التيرمينال ديالي كندير كليك دروا كنقول اوبن ويز ويندوز تيرمينال. اوتوماتيكمون كيتحل عندي الجيت باش ديالي في الفايل اللي انا بغيتو. ولكن انا بالنسبه ليا كنفضل نخدم بالباور شيل. حتى هنا كيكون سالا الدرس ديالنا. كان معكم سفيان المبرع من البرايت كودينغ. نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.